نظن ما كانش اسهل وابن من هذا الطبق تاع نهار اليوم اللي درته لكم في المول الاسطوري. الوصفة اقتصادية ومن اروع ما يكون. انا رافقتها هنا مع هاد السلطة، يعني جا من اروع ما يكون. وصفة رمضانية بامتياز، وحتى ديروها ساير الايام لانه ما فيهاش مقادير بزاف. قبل ما نبداو حبيباتي نسميو بسم الله، وما تنساوش تاني تصليو وتسلموا على سيدنا محمد عليه افضل الصلوات. اليوم هنا درت لكم حبة تاع بصل كيما راكم تشوفوا، راح نقطعها كاريات كيما تشوفوا، مع نصف صدر تاع الدجاج اللي كنت تاني قطعته. يعني حبيت نختصر شويه في الفيديو باش ما يجيكمش طويل وما تملوش نتوما تاني. بصح في طريقكم ما تنساوش دعموا بالجيم والبارطاج، تخليوا لي ديما ارائكم في التعليقات. وجدت الدجاج تاعي كيما قلت لكم، يعني نص صدر تاع الدجاج. بديت نقلي في البصل تاعي كرملته، ومن بعد وليت ضفت له هذاك الدجاج وتبلته يعني بالتوابل، فلفل كحال ملح شويه كركم شويه توابل الدجاج. تبلوا يعني الدجاج تاعكم عادي. هاد الحوايج نحاول نختصر لانه تقاسمت معكم في عده وصفات. عندي هنا كميه تاع البطاطا اللي كنت قليتها، يعني قليتها كاريات صغار. يعني هذا انا سميته طاجين الفرماج الكذاب، يعني لانه فيه البطاطا. وجبت هذيك الدجاج والبصل، اللي البصل راهو ضروري البنات تقليوه مع الدجاج باش يزيد يعطيكم بنه لهذا الطبق. حطيت كميه مع البطاطا، والكميه الاخرى راح نزيد نحطها في الكراطه كي يعني نحطو في البلا. حطيت كميه هنا تاع المعدنوس، وحطيت الفرماج. بالنسبه للفرماج انا هنا حطيت كيما راكم تشوفوا هذا اللي يجي في البواط، ولا حطوا تاع البيدون كيما راكم تشوفوا. حاولوا ديروا كميه لاباس بها تاع الفرماج باش يجيكم الكراطه تاعكم بنين ومعسل. وضفت له مقدار نص كاس تاع الحليب، ومبشور تاني الجبن. حطوا كميه لاباس بها. رحيتو في العرب برقيقه وضفتو للخليط نتاعي. يعني يا البنات الحليب راهو ضروري نص كاس باش يزيد يعطيكم طراوه الكراطه تاعكم. وما تضطروش انكم تحطوا كميه تاع البيض، لانه البيض وحده برك يجيكم الكراطه تاعكم ناشف، ما يجيش شارب وما يجيكمش طري. بصح اذا حطيتيو الحليب ولا دانون ناتير، يعني اللي عندها انا ما توفرش عندي، يعني عاده نحط دانون ناتير يعطيني نتيجه مثاليه، والكراطه تاعكم يجيكم طريه البنات وما يجيش ناشف. وحطيت 3 حبات نتاع البيض. في المرحله هذه البنات تقدروا تذوقوا يعني الملح وتشوفوا. ونبقى نخلط حتى ينسجم لي الفرماج مع هذاك البيض ومع الحليب. كما قلت لكم هذه لاستيس تاع الحليب ولا الفرماج دانون ناتير تعطيكم خفه الكراطه تاعكم ويجيكم يعني سارد، ما يجيكمش ناشف. نبقى نخلط نمشي كامل هذاك البيض نتاعي والحليب، ونروح نوجد المول الاسطوري. يعني هذه هي الحاجه في الوصفه تاعنا اليوم، هي المول صغير بصح عائلي. صدقوني يا البنات تاكلوا تشبعوا نتوما والعيله تاعكم ويفضل. نحطها درك. انا المول تاعي غلفته بورق الزبده، ونحاول نمشي على طول البلاطو نتاعي. وشفتيوا البنات هذيك الكميه اللي قلت لكم خليو تاع الدجاج والبصل بيزيد يعطيني بنه الكراطه تاعي. في اي مول تقدروا ديروها، يعني تاع الدجاج ولا هذا ولا دائري كيما تحبوا. نزيد نحطهم كطبقه فوق هذاك الخليط الاول كيما راكم تشوفوا. نحاول نمشيها على طول البلاطو. يعني هاد الوصفه بنتها ما نقدرش نوصفها لكم، بنينه تاع الصح، والعيله تاعكم رايحه يعجبهم هاد الكراطه. ووليت في الاخير دريت عليها شويه تاع الفرماج. انا استعملت شيدار هذاك برك العادي. مباشره حطيته في الفرن، ما رايحش يدي معاكم وقت بزاف لانه غير البيض برك ينشف، وهذيك البطاطا تزيد تشرب لنا هذاك الحليب، ويكون الكراطه تاعنا واجد كيما راكم تشوفوا. بعد مرور اقل من ربع ساعه يعني اقل، وجد الكراطه تاعي الله يبارك. واش نقول لكم، الريحه راهي معمره الدار، والبنه ما نحكي لكمش جا بنين بنين ومعسل ومن اروع ما يكون. الوصفه هذه خبيوها
وجربوها يعني من أروع ما يكون. تقدروا تعوضوا البنات الدجاج بالفيونداشي، يعني كل واحد ومقدوره. اللي عندها الفيونداشي تقدر تضيف. وهذه هي رايحة نقطعو معاكم. كنت وجدت انا سلطة متنوعة يعني باش نزيد نزكي هذاك الطبق تاعي ويكون صحي اكتر، وقطعوها كيما حبيتو. وشوفوا يا البنات قلت لكم تجي مشمخه وطريات زبده الله يبارك. بالنسبه للبطاطا نسيت ما قلت لكمش، اللي ما يحبش يعني القلي ولا ما يحبش يقليها تقدروا تفوروها نص تفويره يعني، ومن بعد توليو تصوطيوها، فهمتوني؟ صوطيوها بمغرف تاع الزبده وتضيفوها للكراطي تاعكم هكذا بتستغناو خلاص على الزيت، خاصه اللي ما يحبوش الزيت ولا عندهم حساسيه ومرض من الزيت. هذه هي الطريقه الصحيحه. نحاول نقطعو كيما راكم تشوفوا. قلت لكم هذه الكميه الله يبارك فاتني وكفات العائله تاعي وفضالت. الوصفه تاعنا تقريبا راهي وجدت، درك راح نشوفوها برك في طبق التقديم. كيما قلت لكم قدموها مع واش تحبوا، روز وسلطه ولا خضر ولا زليق وتاني لوبيا خضراء تصوطيوها ولا خضر مصوطيه. صدقوني يا البنات هذا الطبق مشبع، والبنه ما نحكي لكمش راهي تهدر وحدها. اذا عجبكم محتوى الفيديو وعجبكم هذا الطبق طبعا سجلوه ليكم سير الايام ولا في رمضان الكريم. نقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. وما تنساوش حبيباتي بلا ما نوصيكم على الدعم والبارطاج، وتاني تشوفوا الفيديو ما تبخلوش عليا بليجام. ديما نقولوا اليد في اليد باش هذه القناه تطلع وتبان في محركات البحث. ما بقى لي غير نقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده. دمتم اوفياء للقناه. سلام.